أكبر من بريطانيا العظمى وأوسع نهر جليدي في العالم، اسمه نهر يوم القيامة، وله اسم آخر عملاق يوم الآخرة. هل له اسم آخر؟ نعم، جبل نهاية العالم. ذوبانه يهدد حياة الملايين وإغراق معظم المدن الساحلية. نار ولهيب وجحيم، هكذا نعرف يوم القيامة. لكن أنين نهر ثويتس الجليدي المتزايد قلب المفاهيم رأسا على عقب. دراسة جديدة ظهرت قبل أيام تدق ناقوس الخطر. احذروا النهر فإن ذوبانه يتسارع، وهو الآن يتمسك بأظافره وقد ينهار في أي لحظة، والسبب معلوم للجميع: ارتفاع متزايد في درجات الحرارة، وسنوات قليلة تفصلنا عن اختفائه. فما قصة هذا النهر وماذا جاء في نتائج آخر الدراسات؟ لكن قبل أن نبدأ بالفيديو ندعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. تتكون القارة القطبية الجنوبية من حوالي 98% من الجليد، والتي تمثل حوالي 90% من كل الجليد على الأرض، و70% من المياه العذبة على الكوكب، وتعد من أبرد القارات وأكثرها رياحاً وجفافاً. تضم القارة عدداً كبيراً من الأنهار، لكن أهمها على الإطلاق هو نهر ثويتس الجليدي، الذي يعد جزءاً من الغطاء الجليدي في غرب أنتاركتيكا. يبلغ أقصى عرض للنهر حوالي 120 كيلومتر، مما يجعله أوسع نهر جليدي على وجه الأرض. وتبلغ مساحة النهر حوالي 192 ألف كيلومتر مربع، وهي مساحة أكبر من إنجلترا وويلز وإيرلندا الشمالية مجتمعة، وأيضاً أكبر من ولاية فلوريدا الأمريكية. وبالرغم من أن النهر يقع بعيداً في الطرف الجنوبي من الكوكب، إلا أنه ذو أهمية بالغة لجميع الأشخاص الذين يعيشون على الشواطئ البعيدة، وذلك لكونه يحبس كميات هائلة من المياه، والتي إذا ما تم تفريغها في البحر فسوف تتسبب في ارتفاع مستوى سطح البحر العالمي بنسب كارثية ويهدد حياة الملايين. ومن هنا اكتسب لقب نهر يوم القيامة، لأن اختفاءه يعني أن النهاية قد اقتربت. نزيف نهر ثويتس. يؤدي ارتفاع مستوى سطح البحر لعدة أمتار إلى إغراق العديد من المدن الرئيسية في العالم، بما في ذلك شانغهاي ونيويورك وميامي وطوكيو ومومباي والإسكندرية. كما سيغطي البحر مساحات شاسعة من الأراضي في المناطق الساحلية، ويبتلع إلى حد كبير الدول الجزرية المنخفضة مثل كيريباتي وتوفالو وجزر المالديف. وعند الحديث عن ارتفاع مستوى سطح البحر فلا بد أن نأتي على ذكر النهر الجليدي الأوسع في العالم، الذي يحتوي على ما يكفي من الجليد لرفع مستوى سطح البحر العالمي بمقدار 3.4 متر إذا انهار تماما. وتشير الأبحاث الحديثة إلى أن استقراره على المدى الطويل أمر مشكوك فيه، لأنه ينزف المزيد والمزيد من الجليد، حيث يساهم بنحو 4% من ارتفاع مستوى سطح البحر في العالم. ومنذ عام 2000 تكبد النهر الجليدي خسارة صافية تزيد عن 1000 مليار طن من الجليد، وقد زاد هذا بشكل مضطرد على مدى العقود الثلاثة الماضية، حيث تضاعفت سرعة تدفقه خلال 30 عاماً، وهذا يعني ذوبان ضعف كمية الجليد. وللنهر جرف جليدي يقيده ويجعله يتدفق بسرعة أقل، وهو امتداد النهر، وهو ما يراهن العلماء عليه إذا لاحظوا مؤخراً أن الجرف يتزعزع من مكانه بسرعة ويعاني من شقوق تتقاطع على سطحه، ويمكن أن ينهار في غضون سنوات. وإذا ما انهار الجرف الجليدي في ثويتس فسيكون ذلك بمثابة بداية النهاية للنهر. فبدون الجرف الجليدي فإن النهر سوف يفرغ كل جليده في المحيط على مدى العقود التالية. لذلك فإن العلماء يراقبون الجرف منذ سنوات وكذلك طريقة ذوبانه. لتخرج قبل أيام دراسة دقت ناقوس الخطر،
وأعلنت أن النهر يتآكل بسرعة كبيرة وغير مسبوقة مقارنة بالسنوات السابقة، حيث أعلن الفريق البحثي الدولي الذي نشر الدراسة في دورية ناتشر جيوساينس أن النهر أصبح بمثابة الكارثة المتحركة التي يمكن أن تنفجر بأي وقت، وذوبانه يهدد حياة الملايين من البشر. وتوصلت الدراسة إلى أن الذوبان الحاصل في القارة القطبية الجنوبية لم يشهده العالم منذ 5000 سنة، وذلك بسبب الاحترار العالمي. فهل سمعت عن هذا النهر من قبل؟ وبرأيك ما الذي يمكن أن تفعله دول العالم لإنقاذ النهر من الذوبان؟ للمزيد شاهد من هنا الدول العربية المهددة بالاختفاء في حال ذوبان النهر.